السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاك يا صديقي مصطفى شهيري. بعد انفصالك عن أي شخص وخصوصا إذا كان الشخص بتحبه جدا، من المتوقع إنك تضيع بعده وتدخل في دوامة من الاكتئاب وتشعر بألم وحزن شديد جدا. في هذا الفيديو هتتفادى هذا الألم وهذا الضياع. هشارك معاك 6 أشياء اعتبرهم 6 قواعد للمنفصلين، فإذا مشيت عليهم فتتأكد إن حياتك هتبقى للأفضل وأحسن بكتير. ما تنساش يا صديقي الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس واللايك عشان يوصلك كل جديد. يلا بينا. القاعدة الأولى: خد قرارك. كتير من الناس بعد الانفصال ما يعرفوش هم عايزين ايه. خد قرارك، عايز تنساه تماما ولا ترجع له؟ لازم تحدد موقفك من البداية، لان هيغنيك عن الألم اللي بتشعر بيه نتيجة التردد، نتيجة التفكير ازاي انساه ارجع له. لازم تحدد موقفك بعد الانفصال، انت عايز ايه بالظبط. ربما تدخل في علاقة اخرى فيما بعد. لازم تقرر، لان هيمكنك. هتقفل الباب نهائي في وجه ذلك الشخص، يعني اذا حاول يرجع لك او شبه ذلك ترفض تماما، ولا تدعي الباب مفتوح، يعني تحتفظ برقمه، تحتفظ بحاجاته، حتى لو قابلته تحاول تكلمه. لازم تقرر من البداية حتى تعرف تتصرف. هتتصرف كشخص يرفض تماما، ولا في اي مانع في استرجاع حبيبك السابق. القاعدة التانية: اشغل نفسك بحاجة مفيدة، يعني حسن من نفسك، اعمل حاجة فيها انجاز. لازم تكون راضي عن نفسك، لان وانت مع ذلك الشخص بتعمل كتير من الاشياء معاه. بعد ما تنفصل عن ذلك الشخص بتختفي كل الاشياء. اشغل نفسك بحاجة مفيدة. القاعدة الثالثة: اخرج يا صديقي. لا تحبس نفسك في غرفتك بعد الانفصال وتشغل اغاني حزينة جدا وتعيش على ذكرياته وعلى الماضي وتتذكر ذلك الشخص وتبص في الصور. بلاش يا صديقي تحصر نفسك في هذا الدوامة وتحبس نفسك طول اخرج مع أصدقاء، حاول انك تلعب رياضة، حاول انك تتحرك، هو ده الهدف. لكن هتحبس نفسك طول الوقت في غرفتك المظلمة، هتتذكر ذلك الشخص وهترفض للخروج للحياة. سوف يحطمك أكتر فأكتر. القاعدة الرابعة: لا ترتبط بسرعة بعد الانفصال. لا تدخل مع شخص جديد في علاقة أخرى، لأن مضر من 3 نواحي. الناحية الأولى إنك ترتبط بسرعة، يعني احتمال كبير جدا يكون الشخص غلط. انت لم تاخد وقتك الكافي تتأكد من العلاقة. الناحية التانية المضرة انك ترتبط بسرعة بشخص جديد علشان تنسى الشخص الآخر، لأن هدفك الأساسي من العلاقة الجديدة هو النسيان، فتركيزك بالكامل هو النسيان. فأنت لم تنسى، لأنك باستمرار هتقارن الشخص الآخر بالشخص الجديد. الناحية التالتة المضرة إنك ترتبط بسرعة بعد الانفصال، إنك تستغل ذلك الشخص. أنت لم تحبه أصلا، أنت تستغل ذلك الشخص فقط، تستغله علشان تنسى حبيبك الإكس. القاعدة الخامسة هي غريبة شوية. بص بقى صديقي، عايزك تركز معايا. أول ما بتشوف شخص بتحبه أو بتروح تخطب واحدة بتحبها، بتبقى أنت هنا في منتهى السعادة. المخ بيفرز هنا كمية كبيرة من الهرمونات، دوبامين واكسيتوسن. وأول ما بتمر بشيء سيء أو بالانفصال فبيتم استبدال الهرمونات لهرمون اسمه كورتيزول، ربنا يكفيك شره. تقدر تقول عليه كده زيطة في الأمراض، يعني اكتئاب حاد، حب الشباب، ارتفاع ضغط الدم، وتدخل هنا في مرحلة الاكتئاب وتشعر هنا لأن انت غير قادر على تغيير حياتك. وتبدأ بالسؤال: عايز اغير من نفسي، عايز اغير من مشاعري، عايز اغير من افكاري. تعال انا بقى اقول لك ازاي بطريقة سهلة جدا. غير من شكلك، مثلا غير تسريحة شعرك، غير الساعة اللي بتستعملها، غير البرفان اللي بتستعمله، غير الوان ملابسك، غير الاماكن اللي بتحب تروح. فهذا التغيير البسيط هيفتح عقلك تدريجي على فكرة التغير، فإنك هتشعر هنا بشيء مختلف. بعد الانفصال هتبدأ تشعر بنوعا ما حياة مختلفة. التغيير البسيط جدا هيساعدك نفسيا إنك تغير مشاعرك وأفكارك أيضا. القاعدة السادسة: بعد ما تنفصل عن ذلك الشخص ما تتكلمش عنه كتير.
لا تحكي عنه مع الأشخاص الآخرين. مش كل ما تشوف شخص تحكي له قصتك معاه، إذا كانت بسوء أو بشكل جيد، لأن هيفيدك من ناحيتين. الناحية الأولى، إذا اتكلمت عنه مع الأشخاص الآخرين فتتأكد الكلام هيوصل له، وإذا افترضنا في يوم من الأيام هترجع له هتلاقيه بيقول لك أنت اتكلمت عني مع فلان وفلان، فتتفادى هذا الأمر. وحتى إذا افترضنا اللي أنت لم ترجع له إطلاقا فأنت تساعد نفسك. كل ما اكترت عنه الكلام كل ما تذكرته اكتر، وكل ما هيوجعك اكتر، وكل ما شعرت اكتر، لا اما في العودة اليه لا اما في الانتقام منه. يعني في الحالتين داخل دماغك. 6 قواعد طبقها بعد الانفصال وانا هضمن لك هتتخلص من كل المشاكل اللي هتواجهك. واكتب لي في التعليقات ايه اكتر مشكلة قابلتك، وما تنساش الاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس واللايك عشان يوصلك كل جديد. اشوفكم على خير.